2 9 6. Okay، بال10 ايام، بس ارجوك اتمنى انه يعني تاخذين الموضوع بحجمه الحقيقي اللي اريد اقول لك اياه. انا كمندوب للشركة ومتعهد، بحياتي ما قلت الواحد انطيني، بس هالمرة اريد تخصصي لي نسبه شخصية. ها، تدلل تدلل، راح اخلي لك 10%. 10؟ 10 شنو يا اختي؟ 10 لمن ننطيها؟ احنا مجموعة group، group nation. 693، يعني group من 6 يا اختي. ما يخالف، يعني 10% هم ما تنفد نسبة زينة، وحتى احنا هم نشوف ربحنا شوية. طيب، وافقت على هذا الحمد الحكي. لله، الحمد لله. رد، تفضلي استريحي. ها، إيه. تفضلي مثل بيتك، يا اهلا وسهلا. استريح، تفضل. ما قلتي لي ام صقبان، صقبان ولد لو بنيه؟ لا عيني، صقبان ولد. اه، ما شاء الله ما شاء الله. بالمناسبة انا تاخرت في طبع الكارتات. اي، مو انا ردت اقول لك هسه، ردت اقول لك يعني اني اذا حصلت المواد وين اتصل لا بيك؟ موجود وين الكارت. اخابرك؟ بالدشداش in the هاي بيها تليفونات المكتب والبيت. ها اي، كلية. واضحة مو؟ اي واضحه، ما شاء 6 الله. او 2 6 2. ما شاء الله. هذا مال البيت. يعني انجليزيتك قوية. لا، كلش قوية. اي، ما شاء الله. حققت اي، ما الجائزة. يخالف عيني، اني بس احصل المواد راسا اخابرك. Of course. إيه. This is okay. Okay. ارجوك، يعني انا حاد في هذه. اي، ما يخالف. استاذن اذا. اي عيني، يما صقبان، تعال وصل عمك، يما تعال وصل عمك. هلا. إيه. هلا، تعال تعال، شنو؟ ها. منو مقرطف راسك هالشكل؟ هذا المزين براس الشارع. هو الشاب بنته واريحي، ليش إيه. هيك؟ والله. ليش؟ ها لا، شلون؟ ليش؟ وين؟ عمو، ليش؟ تعالي، انا زينك بابا. وين الزينة انت؟ صديقي، my brother. حلاق وهو يرتب. ها اي، ما يخالف، من نحصل المواد يلا. عود نقول لك. Okay. اي. سكسون. الله وياك عيني، زارتنا البركه، يا هلا ومية هلا. يا يبين عليه مليان مليان، كلش مليان، بس اخ منين.